الناس راهي تخدم les fédérations تاعها، وحنا راهم يتاكلوا على ال cumul. ال secrétaire général هو حب ينحيني، دا les invitations، علاه ن démissionner، علاش ال cumul؟ في حين اعطيني. قبل ما يعطيك، شفيت كي كنت نتايا، ما عندهاش بزاف، شهر ولا شهرين ولا، كي كنتوا تتكلموا تقولوا لو كان عندنا ناس اللي في la CAF يخدموا في les coulisses. واش قلت لك؟ قلت لك يخدموا لروحهم. صح. قلتها لك. صح. اليوم هاي la preuve. هذه هي la preuve. هاي la preuve. ايوا la preuve هذه علاش نزيدوا نوضحوها اليوم. اليوم الناس يخدموا للجزائر، لانه الكاس العربيه اللي راح تقام incessamment في العربية السعوديه، غدوه tirage au sort، غدا ال tirage au sort. كامل البلدان جيراننا طلبوا troisième représentant، كامل عندهم droit deux représentants، كامل طلبوا trois représentants وداو les trois représentants. الجزائر.